عليكم ورحمة البشكير الله ده وبركاته، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده كده عند 160 محمد السوق الخميس في ده المطرية، ده عندها تشكيلة فوط ده وشكير حلوة. طعم الفوط ده بكام؟ 220. واللي وراه زيه وده زيه ده ب200. هو الستة ده ب300. وده بكام ده؟ 200 والستة 300 والستة دول 300. عندها حاجات حلوة. بكام المفرش ده؟ ده أي سلك ملاية سلك كبير 350. أي موديل 350؟ ودي دي كوفرتا صح؟ دي كوفرتا كابوتين عالمية 550. بكام؟ 500. دي العالمية عند أم محمد. أنت بتقعدي هنا بتفرشي هنا بس صح؟ يوم الخميس في المطرية. ما شاء الله عندها شوية. بكام الأمر؟ لا دول كده، دول بواقي مش على طول الحاجات دي. يعني بكام؟ 5 جنيه. 5 جنيه؟ ده بخمسة جنيه؟ ده كبير بعشرة. كبير بعشرة. كوفرت عاملة كام؟ كوفرت المحل بكام؟ 150. كبيرة ب200 وصغيرة ب150 جنيه. ده قماش ستاير ب20 صح؟ ده بمتر ب20 جنيه. عندها حاجات حلوة بصراحة. ده المتر ب20 وده كمان المتر ب20. شايفين الشكل ده كله فين؟ عندها. انا عجبني اول البرانس دي. ممكن تعدلي لي ال ها؟ عدلي لي كده؟ ده موديل تاني، ده عامل 750 عشان ده ثلاث برانس. ثلاث برانس؟ بص كده. ثلاث برانس بكام؟ ب 700؟ 700 الاخر بتاعك. برانس ب 750 جنيه. ده تلاتة ببعض، اتنين حريمي وواحد رجالي، بس ما شاء الله الشكل بتاعه حلو، الخامات بتاعته جميلة. ده كده يا ام محمد البمبة. طب ما تقولي لنا رقم التليفون. خدي رقم التليفون. قول. 012 10 763 901. هي الخامة دي بتاعته ايه؟ نعم الخامة بتاعته ايه؟ دي بتبقى يعني مخلوطة، لكن التانية ب 700 دوت ده قطيفة.